شوف امير سعيود، واش نتمناه انا تمنيت يكمل la carrière تاعو في ال club تاعنا، المسؤولين كذلك، الجمهور كذلك، محبوب من عند اصحابه. نتمنى ان شاء الله. شنو هو العائق يا سياحي؟ وشنو هو العائق اللي خلى سعيود ما يعاودش ي renouveler؟ لا، ماشي هذا، ماشي عائق. هذا هو في نهاية الموسم، كل من زمان في الكره، اللاعب لما يكون في نهاية الموسم تكون négociation، ممكن تكون سهله، ممكن تكون صعيبه، ممكن بالك quelques détails ما تفهموش عليهم. mais نصارح كل الجمهور تاعنا ان امنيتنا كلنا احنا وكل المسؤولين والطاقم واللاعبين والجمهور باش سعيود يقعد معنا، يستاهل كل شيء، لان في فوق الميدان وخارج الميدان والموسم اللي داروا يستاهل كل تقدير.